paramètres de position et de dispersion. دابا غادي ندوزو l'exemple 40 باش اننا نقدروا نحسبوا le minimum, la somme, le maximum, le mode, la médiane, les quartiles, les déciles, les centiles et la moyenne arithmétique. هادشي راه كيخص غير la variable quantitative soit تكون continue soit discrète. يعني الا كانت كاليتاتيف راه غادي نحسبوا غير لا فريكونس ايفونتويلمون لو مود، حتى لو مود نقدروا نحسبوه، ولكن في الكونتيتاتيف كنقدروا نحسبوا كلشي. وغادي نحاولوا اننا نطبقوا هادشي في هاد ليكزامبل، نوريكم لا بروسيدور ديال اس بي اس اس كيفاش كدوز، يعني باش نقدروا اننا نحسبوا هادشي. هنا بحال هذاك ليكزامبل بريسيدون اللي خدمنا غادي نحسبوا لي سونتر دو كلاس. كنديروا 1 زائد 4 هي 5 على 2 كتعطينا سونتر 2.5. لونسيانتي الثانيه ما بين 4 سنين ل 8 سنين، يعني الاقدميه. كنديروا 8 سنين زائد 4 سنين كتعطينا 12 على 2 هي 6، يعني 6 سنين. المهم غادي نحاولوا اننا نكملوا كاع هادشي بالحساب ونخدموا يعني لا سوم ولو مينيموم ولو ماكس ولو مود تنكملوا الكالكول. اول ايتاب عندنا هي لا كرياسيون ديال لي فاريابل. ها هي ديجا درتها. اللي ما عرفش كيفاش كنكريو لي فاريابل يدوز ليكزامبل اللي قبل، راه كاينه. من بعد لافيشاج دي دوني، لا سيزي دي دوني ها هما هذا راه تريتيتو في ليكزامبل اللي قبل، يعني نفس الشيء. هما لونسيانتي ليفيكتيف. المهم ما تديوش على الكتابه راه حيت كنزرب هنا لونسيانتي دوزين. هما هاد لي فوت دوغراف كيوقعوا ملي كنزربوا في الكتابه راه المهم بالنسبه يعني دابا غادي نديروا اول مرحله لا بونديراسيون. كي ديما نفس المراحل كنبونديريو بليفيكتيف. اوكي، ما ديروش فيرمي، يعني ما ديروش هادي، ديروا هادي باش ما يمشي لكمش داكشي. اول مرحله كنمشيو يعني من مور البونديراسيون كنديروا اناليز ستاتستيك ديسكريبتيف افيكتيف. كنمشيو كنديروا لا فاريابل ديالنا هنايا ستاتستيك. هنا فين كنحسبوا كاع داكشي اللي طلبوا منا الكارتيل، لا موين اللي كنلقاوها في طوندونس سنترال، ميديان، لو مود، لا سوم، مينيموم، ماكسيموم. يعني هادو اللي طلبوا منا. كنديروا poursuivre. اوكي صافي كيخرجوا. ها هما هاهي لا موين عندنا 14، عندنا الميديان 14، لو مود مينيموم 2.50، ماكسيموم 27، لا سوم 2892، لي سنتيل. المهم كلشي خرج هنايا. وكاينه ميثود وحده اخرى باش يخرجوا لنا يعني لي ميم كالكول. كنديروا اناليز rapport récapitulatif des observations et on clique sur هادوك les calculs souhaités. تنديروا الفاريابل ديالنا، تنديروا هادوك اللي بغينا. موين كنجيبوها هنا، ميديان لا سوم، لو مين. صافي كنديروا اوكي poursuivre. اوكي المهم ها هما خرجوا. يعني هي لا موين 14 بحال اللي خرجت لنا في الاول، يعني لي ميم، يعني الميم ريزولطا كيخرجوا. مينيموم 2.50 هما اللي خرجوا لنا في الاول. يعني سواء درتو اناليز ستاتستيك ديسكريبتيف افيكتيف ولا درتو اناليز رابور récapitulatif des observations، نفس الحاجه، يعني كيخرجوا لنا ميم ريزولطا. وكاينه اناليز هذه ثالث يعني مرحله، اناليز ستاتستيك ديسكريبتيف. نوريكم شنو كنلقاو هنا. يعني كاين المين، الماكس، موين، لا سوم، لي كارتيب. المهم هاد المرحله هادي ما كنقدروش نلقاو كلشي، ما كاينينش لي كارتيل، ما كاينينش لي ديسيل، لي سنتيل، يعني كاين غير لو مود
يعني حتى لو مود ما كاينش، يعني كاين غير لا موين لا سوم لو مينيموم لو ماكس لي كارتيب و الفاريونس صافي. المهم لا بغيتو ديرو كديرو بورسويف اوكي نفس الحاجه. هادي ديال اناليز ستاتيستيك ديسكريبتيف ما كنلقاوش فيها لي كارتيل لي سونتيل، يعني ما كتخرجش كلشي. اللي كيخرجوا كلشي هما اناليز ستاتيستيك ديسكريبتيف افكتيف ولا اناليز رابور récapitulatif des observations. هادو كيخرجوا كاع لي كالكول. دابا غادي ندوزو لي بارامتر دو ديسبرسيون. هادوك اللي كنا شفنا سميتهم بارامتر دو بوزيسيون. كنحسبوا المود الميديان يعني الماكس المينيموم لا سوم بزاف د الحوايج. هنا لي بارامتر دو ديسبرسيون كيطلب منك البروف انك تحسب ليغور ستاندار ليتوندو لي كارتيب لا فاريانس. بروسيدور اس بي اس اس انا غادي نوريكم كيفاش كتكون. المهم حنا درنا لا كرياسيون ديال يعني لي فاريابل ديال التمرين ها هما، لا سيزي دي دوني ها هي درناها. لي سونتر دو كلاس يعني هادو حيت عندنا اون فاريابل كونتينيو رقم زائد رقم على جوج. من بعد كنديرو لا بونديراسيون. pondération par effectif. هنا فهاد يعني فهاد لو كا هذا ملي كنبغيو نحسبوا لي كارتيب و لي طوندو و يعني الفاريونس و ليغور ستاندار كاينين 4 ديال لي زونطري يمكننا نديروهم، يا اما اناليز رابور récapitulatif des observations. كنديروا الفاريابل هنا وكنمشيو ستاتيستيك وكنكوشيو يعني هادوك اللي بغينا لي كارتيب مثلا الفاريونس l'erreur standard ou les tendus. كنديرو اوكي لا بغينا نخرجوا لو ريزولطا، ولا كنديرو اناليز statistique descriptive effectif ولا analyse statistique descriptif ولا analyse statistique descriptive explorer. يعني هذه ماش كناش شفناها، حنا نخرجوها دابا نشوفوا. كنمشيو لستاتيستيك وكنكوشيو ديسكريبتيف. هي هاد لونطري هادي ديال اناليز ستاتيستيك ديسكريبتيف اكسبلوري هادي كتقدر انها تخرج لينا حتى لانترفال كونفيونس يعني ولي سونتيل وبزاف د الحاجات. المهم كنديرو بورسويفر كنديرو اوكي. ها هو لو ريزولطا اللي خرج لينا. هي حسبت لنا الميديان فاريونس لي كارتيب الانترفال انتركارتيل يعني كلشي كاع داكشي اللي بغينا. الفاريونس ها هي ليغور ستاندار